السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اثيوبيا تستنجد بالاتحاد الاوروبي، الحقونا يا جماعة. قبل ما اقول الفيديو انا بتكلم بطريقتي، اللي مش عاجبه طريقتي بلاش يسمعني، احسن من التعليقات السخيفة. بخصوص التعليقات السخيفة، اللي بيعلق يعني بينتقد انتقاد طبيعي، ده انا بفرح بيه وبحطه فوق دماغي. لكن اللي بينتقد وبيقل ادبه وبيشتم بعمل له بلوك على طول من القناة. الحمد لله اللي يعني الاعداد كبيره والحمد لله، ويعني اللي يقل ادبه بنقص منه مفيش مشكله يعني. فاحنا خلينا محترمين، ويعني حتى لو انت بتنتقدني انتقد باسلوب حلو. يعني انا ما بغلطش في حد ومش عايز حد يغلط فيا. فيعني عندنا اولاد مهندسين واطباء بيقروا التعليقات، فعيب يعني ما حضرتك تغلط في واحد قد ابوك وتبقى لا مؤاخذه عيل صغير، ولا انا ما اعرفش سنك ولا وضعك ايه. فاتمنى يعني ايه اللي يعلق باحترام، وحتى لو بينتقد اشيله على دماغي، لكن اللي بيغلط لا، اعمل له بلوك على طول، ما تزعلوش مني. اثيوبيا تستنجد بالاتحاد الاوروبي. قبل ما نقول الاخبار دي، فيها شويه اخبار حلوه جدا. الجيش السوداني يتقدم على حدود اثيوبيا، واثيوبيا تستنجد بالاتحاد الاوروبي. اتحاد جيوش عفر والأورومو مع التجراي ضد حكومة أبي أحمد الأمهرية وحكومة أبي أحمد في حالة ذعر الآن. والبعض بيقول إنه تم إخفاؤه أو الجيش أخفاه، خوفا من اعتقاله أو خوفا من اغتياله. قوات تجراي تقوم على حسب بعض الأنباء تواردت، احنا بنقول بعض الأخبار وهنقولها في فيديوهات مفصلة. قوات تجراي تقوم بخلع قضبان السكك الحديد الواصلة بين جيبوتي وأديس أبابا. في نفس الوقت تراجع أثيوبيا عن التصريحات المستفزة نهائيا. مش ملاحظين الأيام دي، هنتكلم في التصريحات، مش ملاحظين الأيام دي إن أثيوبيا بدأت نغمتها تهدى كده وتقول احنا مستعدين نوقع. توقع مع مين وانت أصلا دولة عشان توقع؟ ده هو عايز يثبت ان لسه موجود في الحكم، وعايز يثبت ان في تفاوض مع دول كبرى زي مصر والسودان، وعايز يثبت يقول لك طاوله مستديره. انت اصلا ما ينفعش توقع، لانك انت كلامك مش بتاكل الكلام. وانت في الاول قلت لن تنقص مياه السد، وبعدين قلت السد بتاعنا وهنبيعه ميه النيل وهنعمله 100 سد، وما ضربتوناش ليه؟ يا عم السيسي تعالى اضربنا، يا عم السيسي تعالى اضرب السد عشان تنقذنا، يبقى في عدو خارجي. يا عم السيسي الحقنا واضرب السد، اعمل اي حاجه، احنا بنستفزك. قال له كله بأوان يا ابو حميد، كله بأوان. يعني تراجع اثيوبيا عن التصريحات المستفزه، حيث قال وزير الخارجيه الاثيوبي ان تصريحات الرئيس المصري ايجابيه ونحن مع التعاون والتنميه. سلام. لما كان من الاول وكنت وقعت في امريكا وانت في زي ما بيقولوا بكرامتها كده، بدل الوضع المزري اللي انتوا فيه ده. قال وزير الخارجيه الاثيوبي ديميكي ميكونين للممثلة الخاصة للاتحاد الأوروبي في القرن الأفريقي أنيتا ويبر أن بلاده تتوقع من الاتحاد أن يتخذ موقفا محايدا كمراقب للعملية الخاصة بسد النهضة. هو بيعتبر الاتحاد الأوروبي منحاز لمصر، وده مش صحيح. الاتحاد الأوروبي ينحاز للحقيقة. ونقلت وكالة الأنباء الإثيوبية عن الوزير قوله أن الملء الثاني للسد يجري وفق اعلان المبادئ. انا اقول ستوب هنا واتكلم شويه. ونقلت وكاله الانباء الاثيوبيه عن وزير قوله ان الملء الثاني للسد يجري وفق اعلان المبادئ. طيب اعلان المبادئ وقعت عليه مصر وانتوا رفضتوا التوقيع عليه في امريكا، وبعدين اعلان المبادئ انتوا خلقتوه. الملء الثاني للسد اعلان المبادئ بيقول انك انت ما تملاش السد غير بعد اتفاق ملزم، وانت ما حصلش. يبقى اذا لا يوجد اصلا في حاجه اسمها اتفاق او اعلان المبادئ. اكمل كلام الوزير. ونقلت وكالة الأنباء الإثيوبية عن الوزير قوله أن الملء الثاني للسد يجري وفق إعلان المبادئ الموقع بين مصر والسودان وأثيوبيا، وخلال موسم أمطار دون أن يسبب ضررا ملموسا لدول المصب. وتناولت المباحثات بين الجانبين أيضا الخلاف الحدودي بين إثيوبيا والسودان، إذ قال ميكونين أن السودان فرض مطالبه بالقوة، معتبرا ذلك انتهاكا صارخا للقانون الدولي ومبادئ وأهداف ميثاق الأمم المتحدة. إذا كان السودان فرض مطالبه بالقوة،
وأثيوبيا فرضت الأمر الواقع في الملء الأول والملء الثاني دون اتفاق ملزم حسب إعلان المبادئ. انتوا فرضتوا تقولوا السد سدنا والأرض أرضنا، وبني شنقول سودانية ومصرية وهناخدها. يلا كل واحد يفرض الأمر الواقع، نشوف مين اللي يقدر يفرض الأمر الواقع. انتوا اللي بديتوا بفرض الأمر الواقع، ما تقولش الكلام ده يا سيادة الوزير. وبعد إعلان إثيوبيا اكتمال الملء الثاني لسد النهضة، رد السودان على هذه الخطوة، حيث جدد وزارة الري والموارد المائية السودانية الاثنين موقفها الثابت برفض الخرطوم للإجراءات الأحادية الجانب من إثيوبيا وسياسات فرض الأمر الواقع. مين بقى اللي بيفرض الأمر الواقع؟ إثيوبيا هي اللي فرضت الأمر الواقع في الملء الأول والملء الثاني للسد. برفض رفض الخرطوم للإجراءات الأحادية الجانب من إثيوبيا وسياسات فرض الأمر الواقع، وتجاهل المصالح المشروعة والمخاوف الجدية لشركائهما في نهر النيل. كما أكد أن البديل الأفضل لهذا النهج الإثيوبي الذي لن يؤدي إلا إلى الأضرار بالعلاقات التاريخية المتميزة بين البلدين والشعبين هو مواصلة التفاوض بنية للتوصل لاتفاق قانوني ملزم وشامل يحافظ على مصالح كل الأطراف ويخاطب مخاوفهما، وبالذات التشغيل الآمن لسد الروسيرس. ونقول لكم دلوقتي تعليق على الموضوع ده. وقبلها قال وزير المياه والري والطاقة الإثيوبي أن بلاده أكملت مرحلة الملء الثاني لسد النهضة الضخم الذي تبنيه على النيل الأزرق، وذلك في خطوة أثارت غضب مصر بالفعل. وأضاف على تويتر: هذا يعني أن لدينا كميات المياه الضرورية لتشغيل التربونين. هنا علق تعليقين. أول تعليق بيقول بلاده أكملت مرحلة وذلك في خطوة أثارت مصر غضب مصر، وقال إن لدينا كميات كافية لتشغيل التوربينين. طب ورينا بقى هتشغل التوربينين ازاي؟ هتشغلهم ازاي؟ عندك شبكة ولا هتقدر تشغله ولا تقدر تولدوا كهرباء، وكل الوعود اللي انتوا وعدتوها لشعبكم مش هتقدروا تنفذوها. هو كان نفسه السد يتضرب ويقول لك ايه، هو مصر هي اللي عملت ودمرت السد واحنا عايزين تعويضات ومش تعويضات. طيب سدد بقى الفلوس اللي انت خدتها، ورينا هتجيب ايه من المية اللي انت خزنتها. ممكن تعملها يعني معرفش هيستفادوا ازاي بالسد. طيب هنا السودان بتقول اتفاق قانوني ملزم وشامل يحافظ على مصالح كل الأطراف ويخاطب مخاوفهما، وبالذات التشغيل الآمن لسد الروسيرس. السودان اليوم عندها مخاوف شديدة وفتحت سد المروة لأن المياه يعني متدفقة ومنسوب المياه عالي، وحذرت المقيمين على النهر الأزرق أن يبتعدوا عن النهر لوجود فيضانات شديدة قد تحدث في الأيام القليلة القادمة. يبقى السودان حذرت شعبها لوجود فيضان كبير جدا سيحدث. ليه؟ لأن مفيش اتفاقيات بالملء والتشغيل، ما قالوا لهمش هنفتحوا امتى ونقفلوا امتى والمية اللي جاية كام. لو قالوا لهم الكلام ده من الأول كانوا عملوا ايه؟ كانوا يعملوا خطة يفضوا سد المروة وسد الروسيرس قبلها بفترة، بحيث ان ما يحصلش اللي بيحصل ده، يروحوا مفضيين السدود مرة واحدة يحصل فيضان ومناطق كبيرة جدا في السودان تغرق. يبقى الاتحاد الاوروبي هم بيروحوا يقولوا الاتحاد الاوروبي الحقونا، ده السودان جاي ياخد ارضنا وجاي ياخد الفشقة. طب الفشقة بتاعت مين؟ فشقة سودانية ولا سبحان الله، الفشقة أرض سودانية معروفة. ازاي بتقولوا عليها نزاع ونحلوا النزاع بالتفاوض؟ طب ما انتوا لكم 10 سنين بتتفاوضوا مع مصر، ولكم 25 سنة بتتفاوضوا مع السودان. يعني دلوقتي تروحوا للاتحاد الأوروبي، يبقى انتوا ما ينفعش معاكم غير هذه اللغة الجديدة التي فرضتها الأمر الواقع من مصر والسودان. يبقى اللغة اللي فرضتها مصر والسودان قال لك احنا مستعدين نتفاوض دلوقتي، بقى حمامة وديعة. هو قال لك الحقونا، ده السودان بياخد أرضنا، بقى حمامة وديعة. طب ما قلنا من الأول اتفاوضنا ليه كده؟ طيب عموما نكمل في الفيديوهات القادمة، وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محدثكم ظريف الأديب، اشتركوا في القناة.